مغامرات جديدة ومفاجآت عديدة. هادشي كله في برنامجكم أطفالنا. أكيد أصدقائي بديتوا كتعودوا على فقرات البرنامج وما فيها باس نعاودوا نذكركم بشنو شفنا البارح. نعم أصدقائي؟ واخا فانكوش. وين صديقتي صونيا؟ لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله، وانت لاباس عليك؟ كلشي بخير. برافو عليك صديقتي صونيا وعلى الاصدقاء كاملين. شكرا فانكوش. ودابا اصدقائي غادي نبداو الفقرات ديالنا، واول فقره اللي هي تاريخ اليوم. انت تقدر تذكرني بالتاريخ ديال اليوم؟ هادشي اللي غادي نشوفو معاك ومع الاصدقاء ديالنا كاملين صديقتي صونيا. يلا نتعرفوا على تاريخ اليوم. اذا اليوم هو الثلاثاء 21 يوليوز 2020. إذا فنكوش كيف ما تعودوا الأصدقاء ديالنا غادي تعاود معايا التاريخ ديال اليوم. واخا أنا واجد. يلا الثلاثاء 21 يوليوز 2020. برافو عليكم أصدقائي، كلكم نشاط وحيوية وهادشي اللي كيعجبني فيكم. ومن بعد ما حددنا تاريخ اليوم كنمشيو لفقرة الرياضي الصغير اللي كلها حركات ونشاط وحيوية. ومن بعد كنمشيو لصيفية أطفالنا اللي كل نهار كنكتشفوا مع صديقتنا سلوى والأصدقاء ديالها مفاجآت بزاف ومعلومات بزاف. وكل أسبوع فنكوش غادي نكونوا معها في مدينة مغربية مع أصدقاء جداد. ومن بعد غادي ندوزو لمي ميرفيو دوا افيك نوتخ امي سعاد. وكنختموا الحلقة ديالنا بالنشيد اللي كيكون مرافقنا طيلة الأسبوع. وهذا الأسبوع اختارينا لكم une souris verte qui courait dans l'herbe اللي فنكوش والأصدقاء ديالنا غادي يحفظوها معنا. أنا بعدا بديت كنحفظ فيه. ودابا فنكوش أول فقرة غادي ندوزو ليها واللي هي الرياضي الصغير. يلا معايا. كتعجبني بعدا هاد الفقرة بزاف. إذن أصدقائي فقرة الحركات والرياضة. فنكوش نعم صديقتي صونيا. الأصدقاء ديالنا طلبوا منك واحد الطليبة، خاصني غير نكون قاد عليها وما نخسرش لهم خاطرهم. قالوا ليك بغاو يعاودوا يسمعوا داك النشيد اللي غنيتي ديك النهار اللي فيه تذكروني بها أصدقائي. أشرقت شمسنا. هذاك فنكوش. واخا نعاودو ولكن بشرط. شنو هو؟ إلا درتو أنا مرة تغنيو معايا المرة الثانية. واش بان لكم أصدقائي؟ يلا فنكوش غادي يحفظوا لينا. واخا مرحبا. يلا. أشرقت شمسنا على برنامجنا ترسل إلينا بأشعتها خيوطا مرسوم عليها مكتوب صباح سعيد صباح سعيد على الأطفال ديالنا كاملين. برافو فنكوش. إذن أصدقائي غادي اش فين غادا؟ فين غادا فنكوش؟ غادي ندير اللعبة. هي قلت لكم غادي تغنيو معايا انت والاصدقاء. اي نسينا فنكوش. يلا غنيو معايا. يلا أصدقائي غنيو مع فنكوش. أشرقت شمسنا على برنامجنا ترسل إلينا بأشعتها خيوط مرسوم عليها مكتوب صباح سعيد صباح سعيد. عليك انتي والاصدقاء ديالنا كاملين. شكرا فنكوش وشكرا على هذه الاغنيه، ومره تبقى تعاود علينا باش نحفظوها مزيان. واخا صافي يا سونيا. شكرا فنكوش. ودابا قبل ما ندوزو اللعبه ونشرحها لكم كيف ما العاده غادي نقوموا بحركات تسخينيه ومن بعد نلعبوا وننشطوا ونضحكوا مجموعين. يبي نزلي الحركات الرياضيه. يلا فنكوش. شنو غادي عاوتاني نكون مدرب ديالك؟ لا ما غادي تكون مدرب ديالي، ما غادي نكون مدربه ديالك، بجوجنا غادي نديروا الحركات الرياضيه. صافي انا مستعد. يلا فنكوش. والاصدقاء ديالنا مستعدين؟ قالوا لك مستعدين فنكوش. برافو عليهم. يلا فنكوش غادي نديروا رجيلاتنا بحال هكذا ها هما ياك، وغادي نهبطوا ونطلعوا. واخا برافو نهبطوا ونطلعوا بحال هكذا فنكوش، وغادي نحسبوا حتى ل10. يلا 1 2 3 4 5 6 7
7 8 9 10. وما نساوش أصدقائي شهيق زفير باش نسترخاو مزيان ونكونوا مستعدين للحركة الموالية. ودابا فنكوش غادي نقوموا بواحد الحركه قال لي فنكوش قبيله، راه اصدقائي عندهم مع الحركات غير بعض المرات كيبقى يتكاسل علينا ياك فنكوش. الحركه ديال 1 2 واخا فنكوش يلا 1 2 3 1 2 يلا فنكوش 3 4 5 يلا أصدقائي 6 7 8 9 10. برافو فنكوش. ودابا أصدقائي غادي نخدموا شوية جنيبات ديالنا. لا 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 شنو فنكوش؟ غادي نديرو شهيق زفير. برافو عليك فنكوش، كتعجبني يا فنكوش فاش كتكون فايق معايا. يلا أصدقائي شهيق زفير. ودابا فنكوش شنو غادي نديرو؟ نمشيو للحركه الثالثه. الحركه الثالثه واللي غادي نخدموا فيها الجنيبات ديالنا. يلا اصدقائي مستعدين؟ يلا 1 2 فنكوش 3 دير الحركات معايا انت ياك؟ وانا كندير الحركات سولي الاصدقاء ديالنا. يلا 4 5 6 7 8 9 10. برافو الاصدقاء ديالي. ودابا غادي ندوزو للجنب الاخر. لا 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 عاوتاني وليتي كتنساي بزاف. فنكوش راه قلت نديروها الجنب وديروا الجنب الاخر وندير شهيق زافر راه صافي نسيت. المره انا اللي نسيت. يلا فنكوش ماشي مشكل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. شهيق زفير. أمالك يا فنكوش. واش عييتي عاوتاني ولا مالك؟ شويه داكشي علاش كتبقى تقول لي انا غادي نكون المدرب ديالك وانا هو البطل وانا هو الرياضي وانا عندي كاس العالم ديال الفناكش ولا ما عرفت شنو، وانت غير باش تهرب على الرياضه فنكوش. لا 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 انا غير ضحكت معاك، غير بغيت ندير فيها سخفان. انت دابا ما سخفانش. لا لا يلا اصدقائي من بعد ما قمنا بحركات سخينيه غادي ندوزو اللعبه ديالنا واللي هي لعبه البولينغ. كيفاش؟ الكويرات فينا هما؟ راه هما فنكوش. عطيني دوك الكرات ولا شوف زربانه فنكوش زربان بلاتي. غادي نعاودو غادي نحطوها هنا ياك وغادي نشرح للاصدقاء ديالنا اللعبه ودابا غادي تبدا انت الاول. اذا اصدقائي كيف ما كتشوفوا هاد القرعات محطوطين هنايا وهادوك جوج كرات اللي حدا فنكوش غادي ناخذ وحده فيهم ومن هنا غادي نلوحها وغادي نشوف شحال من مره قدرت نطيح هاد القريعات. المره الاولى نقدر ما نطيح حتى وحده، المره الثانيه نقدر نطيح جوج، نقدر نطيح ثلاثه. احنا غادي نشوفوا كيفاش غادي نلعبوا اللعبه وحتى نتوما اصدقائي غادي نبغيكم في المنازل ديالكم تلعبوها. فنكوش نعم غنبدا انا الاول. داكشي اللي جايه نقول لك غادي تبدا انت الاول. يلا فنكوش ركز مزيان. ها هما القريعات وغادي تاخذ كره وغادي تلوحها ايها البطل. يلا فنكوش يلا ضربت الكواري بجوج. فنكوش شفتي القراعي فين صافي وشفتي الكره فين؟ ما تقولي والو الاصدقاء ديالنا. اصدقاء ديالنا شافوا كلشي يا فنكوش. أي. ولكن كيف ما كنقول لهم فنكوش ديما ماشي مشكل اننا نربحوا، المهم هو اننا نلعبوا ونضحكوا وندوزوا وقت زوين. يلا فنكوش ها هما الكرات عندي صافي نبداو. يلا وفين هما التشجيعات ديالك؟ نحسب لك وما تحسبش ليا شجعني اش بغيت بالحساب دابا. علي صونيا علي صونيا فنكوش طيحتي ثلاثة فنكوش اجي نحسبوهم مع الاصدقاء ديالنا فنكوش. يلا
1 2 3. إذا أصدقائي أنتم شحال طيحتوا من وحدة؟ برافو عليكم أصدقائي. ودابا أصدقائي غادي نعاودوا نلعبوا ونشوفوا شحال غادي نطيح من قرعة. يلا تنتوما معايا؟ فانكوش لي سونيا هكذاك. يلا غادي نقول لك الا ما شجعتينيش راه ما غادي نضيع حتى قرعة. لا غادي نشجعك. يلا لي سونيا لي سونيا. جوج فانكوش. برافو عليك سونيا، انت واعره بزاف. عرفتي كي درتي لها هوبا تجيبي 3. واو شحال واعره انت. لا واقيلا ما قاديتهاش مزيانه فانكوش، كانوا بحال هكا صافي. اذا فانكوش دابا غادي نديروا المحاوله الثالثه. قبيله طيح 3، دابا طيحت 2. في نظرك شحال غنطيح في هاد الاخرى؟ سونيا انا كنتحداك دابا. علاش؟ كيفاش غتحداني؟ الا طيحتي 5 غدا نجي نحيد هاد الشعر كله. وشكون كيهضر بحال انت طيحتي وحده بعدا وانت ما طيحتي حتى وحده؟ وانا ما طيحتش وكنتحداك. يلا فانكوش يلا. 1 تشجيعات فانكوش. ما خاصنيش نشجعك دابا، بغيتيني نقطع شعري. بغيتيني نخسر يا فانكوش ياك؟ بغيتك تخسري برك، بغيتي نقطع شعري. شعري راه زوين. هذه هي الصدقه فانكوش ياك؟ والصدقه هي تقطعي لي شعري. صافي يا فانكوش ماشي مشكل، انا غادي نخسر وما غنطيحهمش ب5 باش يبقى عندك داك الشعر. يلا 1 2 3 وغادي نشجع راسي. الي سونيا الي سونيا الي. قلت لك بغيت تقطع لي شعري. سمعتوا الاصدقاء؟ كون غير تخاطرت معاك نقطع لك شعرك انا. ساليت يا فانكوش من الضحك. صافي واصلا بلا هاد التحدي راه خاصك تقطع هذاك الشعر حيت كيبقى يهبط لك على عينيك وماشي مزيانه فانكوش. شعري هذا ما سخوكش فيا. اذا اصدقائي من بعد ما لعبنا واستمتعنا وضحكنا مجموعين كيف قلت لكم قبيله، كنتمنى هاد اللعبه ديروها في المنازل ديالكم واخا ما يكونش معكم فنكوش، ولكن ماشي مشكل غير تخيلوا معكم وكيشجعكم ياك فنكوش. ودابا اصدقائي غادي ندوزوا الفقره المواليه، فقره صيفيات اطفالنا مع صديقتنا سلوى. صباح الخير. صباح الخير سونيا. صباح الخير فانكوش. غير قولي لي يا سلوى كيفاش دايرين مع هاد الحراره؟ كاين الصيد بزاف، ولكن البارح الاطفال ديال المنطقه بقاو متحمسين وناشطين. اجي كنظن انكم مازالين في برشيد. مازال سونيا حنا في اقليم برشيد وقافله صيفيه اطفالنا مازال عندها لكم بزاف ديال المفاجات. كيف ما شفتوا معنا البارح هند حكت لنا واحد الحكايه زوينه، كذلك قمنا بحركات رياضيه مع اصدقائنا الاطفال وغنينا مع بعضياتنا وقضينا لحظات ما تنساش. فعلا يا سلوى كيف ديما كنستمتعوا معكم وكتجيبوا لنا معلومات جد مفيده ياك فانكوش. استمتعنا بزاف واستمتعنا من المعلومات اللي قدمتوا لنا. واليوم شنو البرنامج ديالكم؟ حنا باقيين بدوار اللوطي، هاد المنطقه اللي معروفه بالفلاحه وتربيه المواشي، داكشي علاش النشاط ديالنا غيكون متعلق بالزراعه. استمتعنا بزاف واستفدنا من المعلومات اللي قدمتوا لنا. واليوم شنو البرنامج ديالكم؟ لا فانكوش ما غاديش نقول لك، الا بغيتي تعرف غادي تمشي معايا للتحق باصدقائي اللي كيتسناوني مع علي واكرام. صباح الخير عليكم. صباح الخير عليكم. لا ناسين. صباح الخير بعدا نتوما. صباح الخير سلوى. ارتاحيتو؟ ارتاحينا. انتوما نسمع صباح الخير عليكم. صباح الخير. والو ناسين جبتوا لي الناس نمشيو ننسو. صباح الخير عليكم. يلا سمعوا الدجال عاودوها. صباح الخير عليكم. هكا مزيان. صافي ونشطوهم ضروري. علي شنو كتقترح نديروا شي حركات رياضيه باش نفيقوا شويه الدراري؟ لا بارك الله. صافي نمشيو يلا نعاودوا. ماذا يقول الجرس؟ يلا مزيان يلا كلشي يتحرك بلاصتو. يلا كلشي يتحرك. يلا شوف كلشي كيتحرك. يلا يوسف يلا. دعاء برافو دعاء. يلا مزيان يلا نقصوا بلاصتو. يلا بلاص مزيان. يلا وقف. يلا يزيد ديك الفوق هاك
زيد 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 جبد جبد تكسلو مزيان زيد برافو سي بون زيد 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 يلا جنب شويه ليمن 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 مزيان نعاودو ناس يلا تجبدو تكسلو مزيان تكسلو مزيان طلاق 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 يلا مزيان طلاق يديك طلاق يديك طلاق يديك طلاق يديك طلاق لا وارتاح عاوتاني واحد شويه شايق زافي فردوس كي صبحتي مزيان هاكا كنت محمد بنتي اللي رافقتي ناشط محمد عشتي مزيان ما عشنا عشتي صفقوا على راسكم تبارك الله عليكم ودابا عندي لكم واحد النشاط زوين غادي نمشيو نكتشفوا واحد النبته تنشربوها في واحد الحاجه كل صباح ديما في النهار شناهي برافو اتاي الماء شنو اييه هذه النبته كنصايبوا بها اتاي شنو كنصايبوا بها اتاي شنو هي اللي كنصايبوا بها اتاي عرفتوا شنو هي هذه النبته اتاي نعناع صفقوا على محمد هي شنو النعناع اييه دابا حنا غادي نمشيو نشوفوا فين كيكون النعناع باش حنا نقطفوه ونصايبوا اتاي حنايا بغيتو نصايبوا حتى حنا اتاي يلا نمشيو نصايبوا اتاي يلا نمشيو كاملين يلا يدي يدي برافو يلا السلام عليكم سيدي. عليكم السلام ورحمة الله. حنا جينا عندك اليوم انا واصدقائي باش ناخذوا من عندك شويه د النعناع نمشيو عند الاصدقاء اللي كيتسناونا باش نصايبوا اتاي. مرحبا بكم لاله مرحبا بكم. كاكا قلتي كيفاش كيلقطو عمي بغيناك تقول لنا شنو سميت هذا النعناع النعناع سميتو البروج. وباش كيتميز على النعناع الاخر العادي. كاين تميم من المنطقه ديال البروج هنا واحد ديال السطات وجا دابا انتشر في هذه المناطق عندنا هنا بولاد سعيد العلاليش ولاد صامد ليساسفا هنا بهذه المنطقه معروفه بليساسفا ولاد صامد وحنا كنديروا هذا الشيء ديال التصدير وكنراعيو الشله حوايج ديال السلامه الصحيه عندنا خدامين بواحد الفيش ديال لونسون هما اللي كنراعيو فيهم الشيء ديال التسمومات. هو اللي كيميز هذه المنطقه. هو اللي كيميز هذه المنطقه. هذه المنطقه دابا معروفه بالبروج. هاكي سنة. بالنسبه للتصدير هو الرقم واحد بالنسبه للنعناع كامل. كاين المكناس كاين المانتي كاين كاين العبدي كاين طماريس ولكن هذا بالنسبه لهذا النعناع هذا البروج هو اللي دابا حاليا في المركز الاول بالنسبه للتصدير الدول الاوروبيه. شكرا سيدي كنشوف بلي الاصدقاء ديالي قاموا بالواجب وخداو النعناع ديالهم اللي كيحتاجوا. مرحبا بكم في اي وقت وشرفتونا بهذا المجيء ديالكم. شكرا حيت سمحتي لنا نزوروا المنطقه ديالك وشكرا على النعناع اللي قدمتي لنا ودابا غنمشيو نلتحقوا بالاصدقاء ديالنا ياك باش نوجدوا اتاي. شكرا لكم على هذا المجيء ومرحبا بكم في اي وقت. يلا بسلامه سيدي قولوا لي باي باي. يلا يوسف. سلام وفاء. وعليكم السلام. كي دايره لاباس عليك؟ الحمد لله. حنا رجينا عندك الضياف اليوم. مرحبا بكم عندي كاملين. بان لي البرارد هنايا هي شي براد ديال اتاي. اييه انا راه وعدت الوليدات قلت لهم غنمشيو عند لاله وفاء هي اللي غادي تعلمنا نصايبوا اتاي. مرحبا. الله يبارك فيك. قولي لها دعاء نايضه. دعاء باغا تعرف شنو كنديروا في اتاي. يلا كنديروا في اتاي. اتاي هي راه عارفه. شنو هذا دعاء؟ اتاي السكر. شنو اخر؟ شنو النعناع. الوليدات نتوما عارفين شنو خاصنا؟ شنو كنديروا؟ كنديروا النعناع والسكر واتاي. وحنا راه قبيله صيفطنا الاصدقاء ديالنا يجيبوا لنا النعناع مازال ما جاو. لا هما جاو اصدقاء ديالنا. مرحبا مرحبا. يلا حطوا لنا النعناع يلا ونقولوا لهم شكرا. شكرا جبتوا لنا النعناع. حل هذاك وديروا فيه وديروا باب. فردوس كي درتو جبتوا هذا النعناع الزوين فين مشيتو؟ مشينا للفيرما وخلانا عمنا نمشيو نلقطو باليدينا.
بيديكم جبتوا هاد النعناع؟ فين كان؟ كان في الفيرما. في الفيرما كامله ولا كان في الارض ولا فوقها ولا لقيتوه معلق؟ لقيناه مزروع. مزروع. تنت عاود لي محمد، تنت مشيتي معاهم؟ هاي عاود لنا تنتايا. مشينا الفيرما. قال لنا عمنا القطنينا عمنا. خدنا من عدو. أو جينا جبناه صافي غسلناه وتامد. هذا باش نشف. صافي وحنا نرجعو. وجيتو عندنا. وشكرا بعدا على النعناع اللي جبتو لنا، راه زوين. شنو سميتو بعدا هاد النعناع اللي جبتو؟ سميتو النعناع البروج. البروج. لاله وفاء، كتعرفي شي حاجه على هاد النعناع البروج؟ هو اللي ديال المنطقه ديالكم؟ هو اللي كتعمروا به؟ هو اللي كنعمروا به، هو اللي كيساعد بالنسبه حنا الفلاحه، يعني اللي كيكونوا خارجين على برا. فهمتي تي مثلا تيحيد العطاش، فهمتي في بزاف ديال الفوائد بالنسبه لينا حنايا يعني. هكا. الوليدات بعدا غسلتوا لنا هاد النعناع باش جبتوه. صافي، اذا غنتوكلوا على الله نوريو توري لنا كيفاش نصايبوا اتاي. ان شاء الله. الوليدات شكون اللي باغي يعرف كيفاش نصايبوا اتاي؟ أنا. ما سمعت والو. صافي هكاك، صافي توريهم بان لي راه باغيين يعرفوا. ان شاء الله. يلا لاله وفاء، شنو كنحتاجوا باش؟ كنحتاجوا الماء واتاي والسكر والنعناع. الماء راه درتوه واقيلا يطيب. وي. يكون طيب. الماء يكون طيب. بغيت غنبداو بالماء، كنديروا اتاي في البراد وتنخويو عليه الماء طيب وتنشلو اتاي 2 مرات صافي. اذا علي راه الماء طاب واقيلا، تجيبوا لينا باش نبداو. يلا صافي، احنا غادي نبداو. أنا قولت غنوض. واش سكتي؟ شنو اول حاجه الوليدات قلنا غنديروا؟ اتاي. اتاي. بغيتو ديروا انت ياسمين، بغيتي ديري اتاي؟ صافي واخا. غنخويو الماء. واخا يوسف. شويه الماء، غير شويه. غير شويه. المره الاولى غنشلوه بحال اللي غنغسلوه. غنغسلو اتاي، غنعاودو المره الثانيه. كتشوفوا دعاء وتيبان لا دابا هي شوف. شكون اللي عزيز عليه اتاي؟ أنا. صافي ونعمروا البراد دابا. حداو مع الغلاي راه سخون. صافي ونحطوه دابا يتشحر. بلاتي دابا قبل ما نديو باش نديوهم في دقه نعطيو للوليدات تاهم يجربوا. عطي السي محمد، راه قال لك بغا. هكا عالي، عطي السي محمد وهذا عطيه لنا. هكا وين ترجع لبلاصتك. البراد. وين ليه دير بلاصتك. لا صافي صافي. الا داروا اتاي بزاف غادي يجي قاصر. كتقول صافي. دير له الماء عالي حتى هما يشلوا. عندك الماء؟ عندك صراحه رجع اللور. شويه، غير شويه. يلا شلوه. يلا خلي غتغسلوا اتاي. يلا خوي في الكاس. برافو. زيد المره الثانيه باش تغسل مزيان. رجع عندك بلاتي، رجع اللور. برافو. هذيك التشليله كتكب ولا لا لا لا، تفو على برا. شوفي صباحك. يا عمر باش نعطيو لياسمين حتى هي. ياسمين فين برادك؟ يلا حليه باش يجي عندك عليه هذاك الماء. صافي ستو. صافي خليها. يلا عيلي نشوفوا ياسمين. هكا ياسمين. يلا دير. شنو هذا؟ دابا غادي تشحر البراد. الوليدات شكون اللي عارف شنو غادي نديرو دابا من مور ما درنا الماء هنا في الغلاية؟ اللي باغي ندير لا قبل ما نديرو السكر شنو غنديرو السي محمد؟ لا لا قبل
عاد قالتها لينا. واش تازيو غادي نحطوا البراد فوق البوطه باش يتشحر، عاد نحطوه نرجعوه عندنا حنا، عاد نديروا النعناع والسكر. نسيت ردوا البال غيا، احنا غادي نعاودوا نسولوكم صافي. هكاك السي محمد. اذا دابا شنو المرحله الثانيه اللي غنديرو؟ الوليدات هو اتى يتشحر، شنو غادي نديرو دابا؟ شكون اللي عنده شي فكره؟ اذا عند الحق ولا لا؟ شتي راهم شادين. يلا لاله وفاء نوريهم شنو يديروا. النعناع نحاول تحاولوا تاخذوا العريشات. شوفوا انا باش تعرف شنو غدير. هاد العريشات القداميين هيا غتعطيكم حتى نتوما ديروا النعناع. وكنديروه في البراد، كنزيدوا عليه السكر، نحاولوا ما نقويوش السكر شنو سولتيني قبيله على السكر؟ باش ما يضركمش. علاش كنديروا الماء سخون في اتاي؟ الماء طايب، علاش نديروا طايب؟ يعني الماء سخون هو ضروري، الماء بارد ما يطلعش. لا دابا الماء سخون هو اتاي، هو باش كيعطينا اللون ديال اتاي. هذا شوف الا ما درناش الماء سخون غيجي اتاي بيض. علاش كيديروا فيه داك كيديروا فيه النعناع؟ علاش كنديروا النعناع؟ باش يجينا زوين، اتاي باش يجي زوين، النعناع باش تعطي تجي واحد عنده البنة. كتعطي واحد البنه وتجي الكشكوشه اللي عزيزه عليه. عطيتي لهم يديروا هما النعناع في البراد ديالهم؟ درتي النعناع صافي. النعناع بلا سكر ولا تا سكر؟ لا ما نديرش السكر. ودابا صافي ما غيرجع لا بوطه لا والو. لا هكاك. لا يلا هزوا دابا كبوا اتاي، كبوا اتاي صافي. يلا رجعي البراد باش يتخلط دابا. باش على حساب السكر. يلا هز البراد شويه الفوق، هز شويه. هايزو براد وهذاك صافي. صافي برك. شحال من مرة وجوج. جوج المرات. هيا تعطيكم اتاي. شويه وذوق المرة شنو غيدير ايوب؟ نكبوا واحد شويه نذوقوا هاك باش علاش السي محمد؟ حنت يولي حلو باش نشوفوا واش حلو ولا مسوس. يلا دوق رد علينا الخبر. حلو ومزيان ولا خايب هو حلو؟ وانت يا ياسمين دوقي برادك؟ ما حاش باقا ما عندك راه ثقيل عليك. هزي الفوق. يلا راه خلطاتو. كي جاك؟ زوين تبارك الله عليك. صافي نتوما دابا واعرين غتوليو تصيبوا اتاي بوحدكم في الدار. ولكن خص يعاونكم شي واحد حيت الماء سخون عليكم والبوطه. دابا علي نكبوا ليهم يشربوا اتاي راه عزيز عليهم. اييه قالت لا عجبكم اتاي؟ صافي نعاودو نجيو نصايبوهم مره اخرى. لا مره اخرى نشوفوا شي حاجه اخرى. وعجبينكم هاد الانشطه اللي كنديرو؟ صافي ولا عزيز عليكم الماكله؟ بجوج. شكرا لاله وفاء على هاد الجليسه اللي هي زوينه في الطبيعه وعلى هاد الوقيته اللي عطيتينا من وقتك، على الوليدات اللي علمتيهم كيفاش يصايبوا اتاي. الوليدات ما تقولوش شكرا لخالتكم وفاء؟ مرحبا بكم. عجبكم اتاي؟ صافي اتاي راه زوين. اذا انا انا عجبني. إذا شوفوا أصدقائي الحلقة ديال اليوم ديالنا سالات، ولكن مازال غادي نتلاقاو غدا. عرفتوا علاش؟ حيت مازال عندنا بزاف د المغامرات. وما تنساوش المفاجأة هذاك زوين. وما تنساوش المفاجأة اللي مازال موجودين لكم. وعلي كالعادة قبل ما نساليو نغنيو الأغنية ديالنا. يلا كلشي يغني معايا. عطيوني كيفاش نختارهم. يلا كلشي يلا كلشي معايا. فرس علي ينام في الإسطبل بينما علي يزدرد في الحلوى فجاءه فارس فسرق الفرس ثم اختبأ في الغابة البعيدة وشا لا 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 هولي وشا لا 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 وشا لا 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 وشا لا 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 لا
وشا لا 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 ولي وشا لا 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 وشا لا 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 وشا لا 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 فرس علي ينام في الإسطبل بينما عليه يزدرد في الحلوى فجاءه فارس فسرق الفرس ثم اختبأ في الغابة البعيدة وشا لا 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 هولي وشا لا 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 وشا لا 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 وشا لا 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 يلا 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 نديرو باي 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 اذا سلوى كنشكرك بزاف انت والاصدقاء اللي كيكونوا معاك، فعلا كيعجبونا الانشطه اللي كديروا ومتحمسين بزاف باش نعرفوا غدا فين غتكونوا وشنو هما الانشطه الاخرين اللي غادي تقوموا بها. عرفتي فنكوش ما كرهتش انا شي كويزداتي بحال الاصدقاء اللي كانوا مع سلوى. انا تشهيت واحد الكاس ديال اتاي وما كرهتش سلوى والاصدقاء ديالها يصيفطوني شي كاس يكون شحار. عرفتها فنكوش انا اكيده بلي الاصدقاء ديالنا وسلوى ما غاديش يبخلوا علينا بواحد جوج كويسات ديال اتاي ويكونوا مشحرين كيف تشهيتيهم. الله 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 والله ما كرهت. Et maintenant, Atfalouna, on passe tous chez notre ami Souad pour découvrir la rubrique Mes merveilleux doigts. Bienvenue Souad. Merci Sonia. Bonjour Souad. Bonjour Fenkouche. Comment vas-tu? Je vais super bien et toi? Moi aussi, merci. Tu nous as manqué. Vous aussi Sonia, vous m'avez extrêmement manqué. En fait Sonia, j'ai une petite question pour Fenkouche. Vas-y. Dis-moi Fenkouche, aimes-tu les surprises? J'adore les surprises. Super. Et donc j'ai une merveilleuse idée pour toi. Tu sais, chaque atelier, je vais t'apporter une devinette. Et si tu parviens à répondre à ma devinette, je t'offrirai une surprise. Oh. Alors Fenkouche, es-tu prêt à répondre à la devinette d'aujourd'hui? Oui, oui. Parfait. Alors ma devinette dit: mon métier m'exige d'assurer la protection des gens, de veiller au respect des lois et au maintien de l'ordre public. Je répète ma devinette. Mon métier m'exige d'assurer la protection des gens, de veiller au respect des lois et au maintien de l'ordre public. Qui suis-je? Sonia. Mon nom commence par un P. Fenkouche. Fenkouche. Non Sonia, il ne faut pas tricher. Ben non, j'ai pas triché. Laisse Fenkouche réfléchir. D'accord. Fenkouche. Oui, oui. Ah bah oui. Le policier. Bravo Fenkouche, tu es magnifique, trop mignon, tu es un élève très brillant, tu sais. Et là, je vais te donner ta surprise. Tiens. Et voilà, un policier qui t'accompagnera tout au long de l'épisode. T'es très gentil. Tu l'as bien mérité, Fenkouche. Oh, c'est mignon. Alors Souad, qu'est-ce que tu vas nous fabriquer aujourd'hui? Alors les enfants, aujourd'hui dans notre atelier Mes merveilleux doigts, nous allons apprendre à faire des œufs colorés. Suivez-moi. Les enfants, bienvenue dans notre atelier de bricolage Mes merveilleux doigts. Alors aujourd'hui, nous allons apprendre à dessiner des œufs colorés. Donc pour faire les œufs colorés, j'aurai besoin d'un papier essuie-tout, une paire de ciseaux, des stylos feutres, une agrafeuse et un récipient contenant de l'eau. Donc je vais tout d'abord commencer par plier mon papier essuie-tout en deux. Et puis je prends mon stylo feutre noir qui me permettra de dessiner des œufs. Voilà.
je vais dessiner mes œufs sur la partie intérieure de mon papier essuie-tout. Et puis, je peux décorer mes œufs avec de jolis tracés, comme par exemple des cercles, des étoiles, des cœurs, des lignes brisées à l'envers et à l'endroit, et même des pans. Et le plus important, les enfants, c'est d'utiliser un maximum de couleurs. Les enfants, savez-vous comment appelle-t-on les animaux qui pondent des œufs? Oui, très bien, des ovivipares. En fait, moi, mon ovivipare préféré, c'est la poule. Oui, vous savez, la famille poule, elle est composée de la maman poule, du papa coq et du petit poussin. La famille poule vit dans le poulailler et elle se nourrit des graines, des céréales et du pain sec. Les enfants, connaissez-vous l'histoire de la poule aux œufs d'or? Je vous la raconte tout de suite. Il était une fois un vieillard tout avare qui vivait dans le village des Louvards. Le vieillard possédait une poule qui lui pondait tous les jours un œuf d'or. Le vieillard était curieux. Il voulait posséder mieux. Il crut que dans son corps, elle avait un trésor. Il la tua, l'éventra. Mais la surprise était que cette poule ressemblait à ses semblables, celles dont les œufs ne lui apportaient rien. Et comme ça, le vieillard a perdu le plus beau de son bien. Belle leçon pour les gens chiches qui sont devenus pauvres à vouloir trop tôt être riches, n'est-ce pas les enfants? Tiens, les enfants, nous allons continuer notre dessin après cette belle histoire. Alors, je vais prendre le mauve et je vais essayer de dessiner une jolie étoile. Voilà. Avec des cercles. Mais cette fois-ci, je vais utiliser le jaune. Voilà, très bien. Donc, des cercles partout. Et on peut même utiliser des pans à l'endroit. Voilà, très très bien. Et aussi des pans à l'envers. Voilà. Nous allons reproduire encore de jolis dessins, mais cette fois-ci, je vais utiliser le rouge sur mon deuxième œuf. Très bien. Donc, qu'est-ce que vous me proposez, les amis, comme motif? Toujours des lignes brisées à l'endroit. Très bien. Donc, je commence par des lignes brisées à l'endroit. Voilà. Une autre ligne brisée à l'envers. Je change de couleur. Cette fois-ci, je prends le bleu et je vais dessiner des cercles. Voilà. Et puis, le marron. Je continue avec des cœurs. Voilà.
Et puis le vert. On l'a pas utilisé le vert? Si, mais c'était un vert clair. Cette fois-ci, il s'agira d'un vert foncé. Très bien. Donc, avec mon stylo feutre vert foncé, je vais essayer de faire des pans. Voilà, des pans. Très bien. Et puis, je vais essayer de choisir une dernière couleur. Tiens. Et pour terminer, les amis, je vais utiliser mon orange pour dessiner des points. Voilà, des points partout sur mon œuf. Voilà, très bien. Donc là, j'ai terminé mes motifs à l'intérieur de mes œufs. Là, je vais replier mon papier essuie-tout et je vais essayer de faire le découpage de mes œufs. Très bien. Donc, je découpe selon le contour de mes œufs. Vous savez, les enfants, vous devez absolument essayer cette expérience chez vous. Le résultat est immédiat. Il est vraiment garanti, le résultat. Très bien, les enfants. Donc, je termine mon découpage. Et pour fixer mes œufs, je vais essayer d'agrafer tout en utilisant mon agrafeuse. Je vais mettre les chutes dans la poubelle. Voilà. Et je vais continuer le découpage de mon deuxième œuf. Voilà. J'essaye de respecter le contour de mon œuf coloré. Très bien, donc j'ai terminé mon deuxième œuf. Je jette les chutes dans la poubelle, les enfants, et non pas par terre. Voilà. Je vais agrafer mon œuf. Très bien. Donc maintenant, je vais prendre mes œufs et je vais les glisser doucement dans l'eau. Attention les enfants. Voyons ce qui va arriver. Je glisse tout doucement. Waouh! Regardez-moi ça les enfants. J'ai les yeux qui brillent. Waouh, c'est magique les enfants. Les couleurs apparaissent toutes seules, comme par magie. Les amis, vous devez absolument réaliser cette expérience chez vous. Vous allez beaucoup vous en réjouir. Mais avant la fin de notre atelier, je vous ai préparé, comme toujours, une petite chansonnette. Très bien, alors chantons ensemble. Une poule sur un mur qui picore du pain dur. Picoti, picota, lève la queue et puis s'en va. Bravo les enfants, vous avez fait un excellent travail. Mes amours, notre atelier touche à sa fin. On se retrouve dans le prochain et amusez-vous bien. Ciao, ciao. Merci infiniment Souad et on se voit jeudi dans la rubrique Le petit penseur. قولي لي يا سونيا كي جاك التقديم ديالي اليوم معاك؟ ما عندي ما يتسالك فنكوش. حمرتي ليا وجهي وكيف ما قلت لك في الحلقه السابقه شي نهار غادي تقدم معايا وانا وفيت بالوعد ديالي لان من وعد وفى. شكرا لك بزاف صديقتي سونيا وشكرا للاصدقاء ديالي اللي كيشجعوني. وشكرا لك حتى انت فنكوش اللي ديما مفوج علينا في الحلقات ديالنا. إذا أصدقائي ما سخيناش بكم ولكن الأهم أننا كندوزو وقيته زوينة مع بعضياتنا. كيف شفتوا فقرة الرياضي الصغير قمنا بلعبة البولينغ اللي كنتمنى أنكم ديروها في المنازل ديالكم ومع صديقتنا سلوى والأصدقاء ديالها في مدينة برشيد شفنا معاهم النعناع
وكيف كتشوفوا صيفطوا لي انا وفنكوش واحد الكويس ديال اتاي مشحر معتبر دايزو الكلام. الله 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 شحال بنين. والله الا بنينه فنكوش. اذا اصدقائي ومع صديقتنا سعاد في الفقره ديال ميم ميرفيو دوا شفنا معاها لي زو كولوري، وبهذا كنختموا البرنامج ديالنا. ولكن قبل غادي نمشيو باش نغنيو كاملين لا شانسون ديال Un sourire verte. كي كوري دون ليرب. La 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 la. يلا معنا. يلا أصدقائي كلكم معايا، أنا وانتوما وفنكوش. يلا فنكوش. Souris verte. Qui courait dans l'herbe, je l'attrape par la queue, je la montre à ces messieurs. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Olé. La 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 la. Bravo أصدقائي. Souris verte. Qui courait dans l'herbe, Je la mets dans un tiroir. elle me dit qu'il fait trop noir. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Bravo Vankouch. Une Souris verte qui courait dans l'herbe, je la mets dans mon chapeau, elle me dit qu'il fait trop chaud. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. la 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 la. Bravo Vankouch. Qui courait dans l'herbe, Je la mets là dans ma main. elle me dit qu'elle va très bien. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. أصدقائي غادي نعاودوها المرة الثانية باش تزيدوا تحفظوها مزيان. متفقين يا فنكوش؟ متفق معاك. يلا فنكوش بغيت نسمعك دابا ونسمع كاع الأصدقاء ديالنا. شي شطيحة فنكوش شي شطيحة. Une souris verte qui courait dans l'herbe, je l'attrape par la queue, je la montre à ces messieurs. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Bravo Fankouch, انت بديتي كتحفظ. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Je la mets dans un tiroir. Elle me dit qu'il fait trop noir. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. Fankouch. Une souris verte Qui courait dans l'herbe, je la mets dans mon chapeau. elle me dit qu'il fait trop chaud. Ces messieurs me disent, trempez-la dans l'huile, trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. ياك ما جاك الصهدة فنكوش. بزاف. Une souris verte qui courait dans l'herbe. Je la mets là dans ma main. Elle me dit qu'il va très bien. Ces messieurs me disent, يلا فنكوش ما بقى والو. Dans l'huile. Trempez-la dans l'eau, ça fera un escargot tout chaud. أصدقائي ما تنساوش غدا في نفس الموعد وعلى نفس القناة غادي نتلاقاو بكم أنا وفنكوش برنامجكم أطفالنا. باي باي.